Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? هلا واصدقائنا. شلونكم؟ طبعا اليوم مشتاقين هاي المقدمات مالتنا القديمة، الفلوقات اللي كنا نسويها وانتم تحبوها. اليوم العطلة مال ذهوبه، وعطله ذهوبه لازم نطلع بيها، وذهوبه تطلبنا شغله. ذهوبه، شو تطلبينا انت؟ شو وعدناك؟ شو تريد تاخذين اليوم تشتري؟ اشتري لعبة. طبعا ذهوبه ما اشترينا الهدية مال عيد ميلاد، فقالت لنا اخنقكم اذا ما تجيبوا لي الهدية. اليوم راح نوديها هي تختار هديتها، بس اكو واحد اليوم ما راح يشتري هديه لان مو عيد ميلاده. راح نجيب لك شنو؟ شنو نجيب لك شوكه؟ نجيب لك حمص بطحينه. لا، اريد لعبة باربي مال بيتزا فيها معجنات. لا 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 لا، لا. معجونات تريد. يلا يلا نستغل الوقت ونروح. يلا. يلا تعالوا ويانا. دائما كل طلعه شو شو طريق صار نايم. بالسيارة؟ شو نايمة نايمة. يلا كملي نوم. ترى قاعدة لا قدام شوشي. ها شوشة وصلنا. لا يا ابو سالمين. جفلت. يلا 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 كملي كملي، راح ننزل بابا. يلا والله مع الخيمة كيفوا عليها، بس جانا الشتاء بس تكفينا؟ عندنا وحده بالعكس عم تسد السحابة نحطها بداخل الهول نفوت بيها لان الدنيا تقص قص. صدق يا واحد يخليها بالكوريدور. زين. محترم وايد. لا هذا تشادر مال فاتحة بعيد الشر، ايش كبراته هذا؟ هاي يلا هاي عنوني. هلا بس هذا محترم هذا. اوه. زين سعره ترى مو هو مو 2000؟ مال الاكبر شيء 2099. هاي تصير غرفتين، ايش كبرها؟ يا فين؟ لا ناخذ ذيك ذهوبه. مو احسن، مو احسن. هاي كبيرة كلها كبيرة. ماما شافت. وهنا ناكل. وهنا. لا. والله حلوة. طبعا اكثر محل يعجبني هذا بسوالف كلش حلوة. تفضلي. وخاصة هاي مال التخييم. زين ناخذ هذا ال light هاي دوري. هذا ضروري اذا واحد عنده تخييم فيده. كلش والله. حلو. شنو بابا؟ هاي هم خيمة. خيمة صغنونة حلوة. بس صغيرونة هاي. ايش قد حلوة ململمة ومشكنمة. هاي العصا اللي يمشون بيها انا والبيت. Mağazada Communicate'yle hanım danışma lütfen. Teşekkürler. يا اكثر شيء ضحكني شنو شوكة هاي؟ شنو؟ شو اسمها شو اسمها؟ ما اقول. اذا عرفت اسمها اشتري لك اياها. ما اقول. تقول هاي غيمة؟ ضحكتني وانا ضحك. خيمة خيمة. والله يا شوشة غلست من الفشلة. هاي شنو مريم؟ والله خوش مطار. هذا حلو هذا. هذا ترمس، هذا يحتفظ بالحرارة. هذا مال شاي واحد يخليه يفتر. إيه. لعشاق الشاي. اتشو. تصير باردة طبعا اليوم، ماشي لابسات جاكيتات. اليوم الجو انقلب 180 درجة، البارحة إيه، صيف، ما اليوم يخالف. شتاء قاتل، يعني البارحة مطر اليوم حتى السلام. الجدار حيدوري. ناخذكم سوي تحدي والله حلو. جدرية. لا هو يراد لنا تخييم انا عاجبني، بس الوقت فات لازم على الصيفية. يلا. شوشة وقت شنو هسه؟ وقت قولي وقت الطعام. قاعد ياكلون. هذا طعامنا. وي ناكل ونرجع لكم. طبعا شوشة ما خلتنا نروح المحل الالعاب، قالت الا تاكلون الا ما تقبل، ما ادري ليش عاندت. لعبة كلش حلوة باعي، ماما ونونوات اثنين وبابا، اخذ لك اياها نلعبها؟ والله حلوة حتى تخلي عقلك يشتغل احسن من متراكم. شو عايدة؟ هي ما يحق لها اصلا تاخذ لعبة. أبيش. طبعا جينا محل الالعاب، ده هو ما ادري وين. وين؟ لا ايش من ذني اللعبات ده هو؟ هاي طول عمري ما اعرف العبها، اشتريت اياها؟ لا. والله لعبة سخيفة. ماما. كيف؟ شو تريدين لعب؟ تريد باربي؟ انت مو عيد ميلادك حبيبتي. انت ماكو، ممنوع ممنوع. ها بابا. اريد باربي نفس هاي بس الصفرة، الشعر الاصفر نفس هاي، الشعر الاصفر وهيك تتحرك نفس هاي. تتحرك نفس هاي اصلية. بس وين؟ شعرها اصفر؟ هذيك. هذيك سمينة. اوقف خل اشوف شو ضعيفة. شو حلوة هاي السمينة السمينة. حلوة والله. شوف هاي السمينة، هاي ورا ما ضعفت هنا. خلينا هاي ما ندور. جد لعبه خشبيه. ليش ما تاخذين ذيك ام الاطفاء؟ هذا خطيه كان حيدر مال الحلقة الاولى سمن. هذا باربي مدبدب. هذا دبدوب. ليش ما تاخذين هاي اللعبة هاي الولد؟ زين القرعة هاي بلا شعر احسن ما تقص اليات چوچه. ليش تقص شعرها چوچه لعد؟ هاي اللون؟ هاي ما تتحرك، تتحرك؟ تصير همينة. تصير، لا هاي بها مفاصل تتحرك. ها تصير؟ اقول لك عيني عيني اخذت هاي نفس البيت مالتك اللي كسرته. واخذ ثاني، اخذ شيء الها. ليش عيني تاخذي لها شيء؟ صغيرة بس هاي. عندي لا. وشبع يا بابا. قاعد شي اوزع واحد. قيمة وانت جايين شدوره تاخذون اثنين، هي هديه واحدة. شي واحد. نص واحد همينه. شلون عايد؟ لا يلا الشاطئ. كذب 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 اختار. يلا مش انت وانت قعان، خذ لك سنيكرز. شو وجهه؟ بيت ما ناخذ. اي بيت ما ناخذ، توابت من البيوت. بابا انت مو طيب هذا خل نشوفه، خل نشوفه بس. طيب الولد. غير قالت بس اشوفه. شفت انت بس شلون اشوف. شفت شلون لوتيه؟ زين ليش ما تاخذين مال دندن؟ ما دندن حلو. ماكو. موجود هناك كومة دندنات. اكو هاي الحورية والله تمشي، هاي تمشي شنو؟ تسبح؟ هواي لعابات باربيات، سيارة باربي. هذا هو ترى محل كبير ناخذ فرع بيه يعني مو راسين، اكو محل ثاني، صدق المحل الجديد. اي ما يخالف اخذ لك واحدة، اخذ واحدة من هنا. هاي. تاخذ خطية تشوتي. يلا. بس خاف الشخبطة هي. والله تشوفون اللعبات مالتها مال البيت. شو مسوي والله بيها؟ الشخبطة، شخبطة، شخبطيها. يلا. لا هو بعدين دخليش مرة بعد شيكي شوف اللعبة اللي تريديها، عندنا محلين، هذا محل وذاك محل. ويا ذبتها ذيك راسا. هاي. والله هاي حلوة. حلوة. انت بس افتري باعي اللعبات، وليش مكلبين بهاي اللعابات؟ هي ما مقتنعة، خلي اشتري نشوف. قطار، اي شيء يعني. باهي دقاقات، سيارات، هيك هاي. مصيادة. والله ما اعرف ليش مكلبات، ليش البنات يحبون هذا مو unicorn مدري شو اسمه. هذا مو ال unicorn اللي ذبحتينا بيه. على كود نزار فارس. مو هذا ال unicorn اللي ذبحتينا بيه، مو قدامك. هذا اسمه بينكي باي. شو اسمه؟ هذا الساعة، هذا الكرتون هذا نفسه. شو اسمه My بالكرتون؟ Little Pony. My Little Pony وعافوني. وهاي اسمه بينكي باي. شو اسمه؟ شو اسمه؟ بينكي باي. بينكي باي. بينكي باي. مو فار، بينكي فار. طبعا الباء يسموه فار. بعد شو بصمت عليها. وقعدة ثانية وراها. شنو هاي؟ كلها ذني الوانهن، ذني كل الالوان هنا موجودة. هاي. شوفوا هذه اللعبة، شوفوا هذه اللعبة. هذا اللون الوردي مالته، هذا البنفسجي، هذا الاصفر، شايفين الكرتون؟ زين هو عندي حل. اخذ هاي. ايه؟ ايه؟ اخذ ثانية. شنو هي الثانية مالتها؟ ثانية نروح هناك. يلا okay، ساعة عجبتك لو لا؟ هاي يلا ناخذ وحدة ثانية. يلا. اخذ هاي واخذ لها بيت. بيت؟ ما عندك بيت انت؟ خلينا نشوف غير شغلات. يلا okay. تروح افتري شوف اللي تريديه. انا ما عجبتني الا هاي اللعبة مريم. سوي باعيلها. كلش عجبتني، ذهوبة لعبت، شو لعبت فيها وعجبتني انا. كوتي كوتي كوتي. كوتي كوتي كوتي. كوتي كوتي كوتي. الخيار صعب بين اللول بيب. لول بيب شنو اللول بوب؟ وبين هاي البيضة ها عيني، وبين هاي اللعبة الأخرى. طم طم. الناس يريدون. هسه انت اختاري. هاي؟ لا هاي. عرفت الحجم الكبير. طبعا هاي سعرها اغلى من وعرفت ذيك الكبيرة. لا بابا احنا ما اتفقنا، الاكبر ذيك بسعر. اريد افتهم هاي اللعبة ليش غالية؟ انتم الاهالي هم تعانون من يمنا؟ لعبة بقد قطف الجقارة هيك غالية؟ هاي؟ كيف حبيبتي؟ لا انت هسه انت تختارين، احنا بعد شفصنا يا نختار هاي يا نختار هاي يا نختار ذيك مال اكل، والقرار راجع لك. هذا هو انت براحتك، يا تاخذين هاي او هاي او هاي. يلا. Bye. هاي. يلا okay، يلا نعطيها للبنيه عمود. يابا فرحانة بيها؟ حلوة؟ ما ادري ليش حابين هاي اللول بيب. يلا طبعا اخذوا الميلك شيك واخذت الهدية، عافت هدايا، ايش كبر الهدايا اخذتها، عافتهن واخذت هاي اللعبة اللي هالقدوتها. تشوفوها؟ تفتح لي ما تشوفهم اياها؟ بالبيت مو؟ بالبيت. وانت تشوشة؟ تشوشة اخذت الموطه مالتها. يلا منشوله والدنيا باردة بس. لا الجو دافي بالمول. بس بكيت ظلت تبكي. لا هو شنو بيهم الجهال؟ طبعا ما ادري ايش الجهال يمشي باللون بيبي، ما ادري ايش يصير. بس داروا شغله واحدة، انتم شنو يعجبكم بهاي اللعبة؟ شنو اللي يعجبك بهاي اللعبة ذا هو؟ يعني ايش معقولة؟ مثل المصاريع كانت عندنا هيك شيء؟ هي حقت هديات هاي. ولش انا عجبني انت باكيت ايش كبره ايش قد عفتي على مود هاي اللعبة الصغيرونه. يعني بسعرها 3 اضعاف ذاك الباكيت. يلا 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 نلتقاهم بالبيت ونفتحها ونشوفهم اياه. Okay. طبعا يا اخي هاي الحلويات مو زينة، بس مريم دائما والله اجي اخذ لي ابا اقول له ما تاكل، يقول لي لا ما اكل مو زينة. عوفوني انا القط الزينات، مو تختاروا لي مو زينات. والله يجي انا دا اخذ بعدين ياخذ هو العلاقة. حبايبي هذا الافطار كلش مفيد للصحة، صح شكله ما حلو بس طعمه wow خرافي. حطي صفرة صفرة صفرة. هاي صفرة الك؟ اي والحمراء الك. هاي ناخذ واحدة من كل وحده. اوه هوبنهايمر ما تتفوت. هاي صح شكلها دعفوسي بس خبل كل شيء كله نشيهن شيء اطيب من شيء. خاطري اقعد بابا بقى الصوت راح تطردنا البنية والله. وي وصلنا للبيت. هاي ال lollipop ما تتصورون الفرحة اللي فرحانتها ذا هو. افتح اللعبة خلينا نشوف ايش بيها ما بيها. فتحي السحابة ما في شيء. شوشة؟ شوشة شوشة ما يسوي. شوشة شريرة. افتحها منها مثل السحابة شوفوا. شوف فرحتها. Wow. طبعا ده هو تقول اذا حطيناها بالمي يتغير لونها، مو؟ هذا المي البارد. احطها بالمي البارد اول شي مو؟ اوه غير. اي كانت بيضة صارت زرقاء. لازم مي بعد شوية. ها؟ ايه تغير كله. شو صارت؟ هسه صار لونها ازرق. خل اجيب مي عادي. اوقفي. مو هسه مي الحار راح يرجع لونها نفس الشيء مي الحار. خل اشوف هذا هو. هيجي لونها صار بالمي البارد. خل نجيب المي الدافي. هسه راح نحطها بالمي العادي. رجعي يا لون صارت. لون ابيض. رجعت بيضة. عوفيها بس كافي كافي. هم طلع من هم كانت تطلع منها مي. واقفي شوفوا هيجي بيضة هيجي زرقاء ابيض ازرق ازرق، وهذا اللي فوق يصير وردي. شوفوا ايش كذا. طبعا حذائها ضاع، قاعد نعاني ندور من يمه، ندور من يمه شنو ندور عليه ماكو. هاي الهدوم مالتها، هاي الاشكال اللي طلعن هن شوفوهن. لا هالشكل طلع ليش ذهوبه؟ هذا الشكل اللي طلع الذهوبه. طبعا اكو هواي اشكال حلوة، انت وحظكم، انت وحظك، انت وحظك يعني من تشتريها. قد حلوة بعد. تشوشي هسه تشوشي كيفت علي. شوف اللعابه. طيا خلي نشوف اللعابه. هسه شو تقولوا لهم؟ لا تنسون like والاشتراك. تشوشي الا تقولي لهم عم اشتري وحده. والله اشتريتي. قولي لهم عم اشتريتي. بابا شوف شي. شوفي يوم شي. طلع مي من حلقة. ايه حلوة. شوفها. شو كتلت نفسي عليه. قول لهم bye bye، قول لهم bye bye. يلا عم اخليك تشوفيها، اخليك تشوفيها. ذا هو بقول لهم bye bye. انتي bye bye.